هذه افضل خمس كتب خصك تقراها الا كان عمرك اقل من 20 عام. واخا بان هذه الكتوبه اغرب كتوبه، كنظن اول مرة تسمع بهذه الكتوبه. تشوفوها في هذا الفيديو. الا كيعجبوك بحال هاد les vidéos، متنساوش like، partage، commentaire. ما بقى لينا والو نضربو ديك 2K subscribe. نتلاقاو مرة اخرى. في المركز الخامس عندنا كتاب هو قانون الجذب. الكتاب كيدوي على واحد الفكرة بانه الحاجة اللي كتفكر فيها غادي توقع لك في المستقبل. باختصار كيقول لك الكاتب اي حاجة كتفكر فيها غادي توصل ليها من هنا لقدام، خصك غير تفكر فيها يكون داكشي ايجابي. يعني كتفكر ايجابي غتوصل داكشي ايجابي، كتفكر سلبي غادي يكون داكشي سلبي. في المركز الرابع عندنا كتاب قاعدة 5 ثواني. هاد الكتاب قاعدة 5 ثواني déjà درت لكم عليه واحد الفيديو، واحد شورت، كان فيديو ناضي، قلت لكم واحد الشخص كيقول 5 4 3 كيمشي كيدوش مثلا. هذا غير مجرد مثال، غنشرح عليكم دابا كيفاش تطبقوها وداكشي اللي كيقول الكاتب. هاد القاعدة كتقول لك الا بغيتي دير شي حاجة، مثلا انت بغيتي مثلا تمشي تقرا ولا تمشي la salle، تحسب 5 4 3 2 1، تمشي نيشان دير ديك الحاجة قبل ما تفكر. الا مشيتي حتى كتفكر شي حاجة الدماغ ديالك غادي يعطيك اعتذار. وهذا الشيء راه ماشي انا اللي كتقولو، راه الكاتبة اللي كتقول. ومازال كاينين شي تقنيات كاينين في الكتاب، سيروا قراو الكتاب. في المركز الثالث عندنا كتاب Deep Work، العمل العميق. الكتاب كيشرح لك كيفاش تركز بعمق عن طريق شي تقنيات عطاهم الكاتب في الكتاب. المركز الثاني عندنا هذا الكتاب اللي نحط لكم الصورة ديالو، ما عرفت كيفاش الترجمة ديالو بالعربية. هذا الكتاب كيقول لك كتب حتى واحد العبارة عجبتني بزاف ليا، ما يمكنش ترضي الناس واخا ما عرفتش شنو دير لهم. باختصار كيقول لك الكاتب عيش حياتك بداكشي اللي بغيتي ديرو انت وما ديرش داكشي اللي بغاو هما تديرو. وصلنا دابا للمركز الاول اللي عندنا كتاب كيف تكتسب الاصدقاء وتؤثر في الاخرين. الكتاب هذا من احسن كتوبة، من top الكتوبه اللي كاينين، وعندي انا بعدا من احسن كتوبة. غادي يعاونك كيفاش تواصل، كيفاش تحل المشاكل ديالك، كيفاش تدوي مع الناس، كيفاش تقنع اي واحد وداك الشيء اللي بغيتي. المهم الكتاب يعاونك بزاف. غنوصلوا لنهاية الفيديو، ما تنساوش like، partage، commentaire. كنشكركم بزاف على التفاعل اللي في هذا الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي.